اهلا بكم متابعي القناة. النهاردة شباب معانا بطارية 12 فولت 90 امبير. طبعا البطارية دي تالفة شباب، ما بتشغلش العربية. هنعمل لها اصلاح مع بعض، هنجربها مع بعض وان شاء الله هنوريكم ازاي الطريقة ازاي تصلحها ما ترميهاش، لانه هي بيبقى فيها حاجات بسيطة من الداخل تالفة، فانت بترميها لاسباب صغيرة. هنجربها مع بعض بالافوميتر. طبعا البطارية لازم تدينا 12 فولت عشان تبقى فاهم يعني. هنجرب مع بعض نشغل الافوميتر، الموجب في الموجب والسالب في السالب. هنجرب مع بعض زي ما احنا شايفين مدينا المؤشر شباب 9 فولت. طيب على بركة الله نبدأ الشرح شباب. هنفكها مع بعض وإن شاء الله الموضوع ينال إعجاب حضراتكم. طبعا شباب قبل ما تبدأ فيها حابب أوجهك لحاجة كده مهمة وخطرة. البطارية دي فيها حمض الكبريتيك من الداخل، يعتبر يعني خطر مية نار بمعنى أصح. هتشتغل فيها بحذر، تلبس جواندي، تلبس النضارة، تشتغل على الأرض، ممنوع تشتغل على ترابيزة عالية عشان مفيش نقطة تيجي على رجلك. تشتغل بحرص فيها عشان ربنا يسلم. هنبدأ ازاي نفتحها مع بعض شباب. طبعا هنا بيبقى معانا المجاري بتاعتها هنا في الغطا اللي انت شايفه ده. بالراحة كده هنستخرجه الغطا ده، حاول تطلعه بالراحة. طبعا هنا بالراحة عشان ما تتعورش. كده تمام شباب. طيب دي اول مرحلة عملناها. هنبتدي شباب هنشوف المشكلة في المجاري دي. هنشخص مع بعض طريقة ظريفة كده تعرفك ايه المجرى اللي هو تالف عندك، اللي هو ناقص مية من الداخل، اللي شال حركة البطارية. هنجيب لوح ورق كده تخين وبيستخدموه في المدرسة كده. وهنستخرج 6 أجزاء. هنبتدي بقى كل غرفة هنعمل عليها ششن كده مع بعض، بتنزلها عمودية لحد ما تخبط في الرصاص اللي بالداخل. بتعرفك مساحة المية. شايفين شباب مساحة المية مفيش حتى نص سنتي.
المية بتاعتها ضعيفة جدا، عشان كده مديانا 9 فولت. هنا نفس النظام، مفيش حتى نص سنتي. هنا يعني يعتبر سنتي. هنظبط المية مع بعض. طيب تظبيط المية يا شباب، في مية بتتباع في عند اللي بيبيعوا البطاريات، مية وحمض كبريتيك، بس انا ما بفضلش كده. انا افضل يكون معاك بطارية قديمة في البيت، تاخد منها كمية المية اللي انت محتاجها للبطارية اللي عايز تشغلها. بطارية تكون عندك جابت اخرها مثلا وتلفة وفيها ربع ضارب، مركونة، تاخد تستغل المية بتاعتها في الموضوع ده. طبعا اللي ما معهوش بطارية قديمة شباب، يجيب مية البطاريات يشتغل بيها، يجيب حمض الكبريتيك، يعني بيحط حوالي مثلا الخمس مية والاربع تخماس مثلا حمض كبريتيك، يعني يخفوا حاجة بسيطة من المية. حمض الكبريتيك اللي هو مية النار. طبعا انا مش حابب اشتغل بالازايز دي، انا معايا بطارية قديمة هفكها، هاخد منها المية بتاعتها، واظبط منها البطارية اللي انا عايز اشغلها. اديها مجال انها تكمل الدايرة بتاعتها لما المية تفور، متخليش العين مليانة للآخر. كده حلو خالص. نجرب بقى المسافات تبقى قد بعض. شايفين حوالي 2 سنتي، شوف كانت فين وبقيت فين. نفس القصة. هي الفكرة يا شباب، ان انا عايز اوجهك انك يعني تستخدم مية البطارية الاصلية. ده اهم حاجة عندي في الفيلم عشان تبقى فاهم. هنبتدي بقى نقفلها، نقفلها مجرى قصاد المجرى.
بالراحة كده تلاقيها رجعت لمكانها. طيب كده شباب هنوديها تشحن على الطنجة عند بتاع البطاريات. لازم تشحنها الأول وبعدين نركبها في العربية، وبعد ما نشحنها نشوف الفولتية بتاعتها. لو الفولتية ما عدتش 12 فولت يبقى ما تركبش البطارية أفضل. هنوديها الطنجر ونرجع لكم شباب. طبعا شباب انا حابب اوريكم حاجة بسيطة كده. المية اللي احنا حطيناها بتاعت البطارية، لو عشان تعرف قوتها، شايفين البلاط كده؟ انا هحط نقطة على البلاط وهرجع لها بعد ربع ساعة عشان اوريك انه المية الاصلية مفيش اقوى منها. شايفين مية النار شباب؟ الحمض اللي ساب اثر في الارض ازاي، طبقة جيرية تمسحها تلاقيها رجعت تاني. يا ريت اللي يشتغل على الارض وبعيد عن متناول الاطفال، لانه حمض الكبريتيك ده خطر. طب هنشحن البطارية دي على الطنجر ونرجع لكم شباب. نديها بتاع ساعتين 3 ساعات على الطنجر ونرجع نقيسها مع بعض. نقيسها مع بعض شباب بعد ما شحناها. طبعا الكل فاهم لما بتيجي تقيس المؤشر بيبقى على 20 فولت، لان هي 12 فولت. ما 2 فولت ما ينفعش تخلي اللي على 20 فولت عشان تعرف تقيس القوة بتاعتها. طيب السالب في السالب والموجب في الموجب. ماشي شباب؟ بعد الطنجر زي ما احنا شايفين 12.77 كده شحنت 100%. لو اقل من 12 يبقى للأسف مش هتشتغل معاك، علشان ما يبقى اكيد فيها عيب غير انها ناقصة مية. ممكن يكون فيها عيب داخلي تاني، مثلا فيها ربع فاصل زي ما قلنا في بداية الفيلم. ففي على حسب نوع البطارية عندك، ما يشترطش انها المية ناقصة. هنجربها مع بعض شباب، ويا ريت اللي يعجبه الموضوع يا ريت ما يبخلش عليا بالاشتراك في القناة ويشير الفيلم عشان غيره يستفيد. بعد ما ظبطناها شباب، طبعا تركبها على العربية مفيش مشاكل، تخليها استبن عندك في البيت مفيش مشاكل. معاك اي جهاز يشتغل على 12 فولت، لمبة تشتغل على 12 فولت، لمبة 9 فولت، لو النور قطع معاك تلجأ لها تنور لك المنزل. كل ليها مميزات كتيرة ولها فوائد كتيرة. طبعا هنجرب مع بعض موتور اهو 12 فولت، الاحمر الموجب والاسود السالب. القوة بتاعتها شباب قوية جدا جدا، ما تقولش ان انا ارميها، هتستفيد منها كتير. يا ريت اللي يعجبه الموضوع يشير على جميع المواقع الاجتماعية، خلي الكل يشوف الموضوع. مفيش حاجة ترميها بالساهل، كل حاجة لها تصليح شباب. لو عجبك الموضوع يا ريت ما تنسانيش باللايك والاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلك كل جديد. نشوفكم في موضوع أجمل يا حضرات. كان معكم قناة ملك الخردة.
إلى اللقاء.